لازم الناس كلها تشوفناها لازم الناس كلها تعرف ان كل اللي حصل ده مهز الشغرية واحدة مننا ايو بس احنا كان ممكن نسافر بأي طريقة هيحصل بس لما ناخد حقنا ما ينفعش نمشي كده واحنا ايد ورا و ايد قدام انا مش عايز اي حاجة انا خايفة على لجنة قوي كمان ومش عايزة ارجع عالسجن ارجوك انا بقى وعيدك يا حبيبتي ان انت مشي تقودي لحظة واحدة في السجن ما ينفعش المرات حادل تقضي ايه ومرأة كله في وسط المجرمين والحرمية ده وعد مني تقليش انت رايح لحسن لازم اروح له طبعا لازم اعزيف امه لا انا مش هروح لا يا حبيبتي يا تروحي لازم حسن يعرف ان احنا لسا دهرنا في ظهر بعض انا قل انا قوي لا ما تقليش يا حبيبتي ايه ده عادل ده مسدس يا حبيبتي لو رغيت كتير اطرق دماغ دخلي قدامي عادل انت تجننت قوليك ايه ما ترغيش كتير ادخلي قدامي عادل عادل انت اقلي اللي احنا دهرنا في ظهر بعضي حبيبي عادل يا حبيبتي بس معلش انا لازم اوفي بوعدي وعد ايه اللي انا لسا واعد اقولك برا مش انا قلتلك ان انت مش هتقضي لحظة واحدة في حياتك في السجن ووعدتك كمان ان انت مفيش اي حاجة اما اللحظة دي هتضايق خلاص مفيش مانع خالص ان انت ترتاح في وسط الميتين مش لازم بتعاملي مع الناس العيشة عادل ارجوك ارجوك سمحلي سمحلي لو معملتش اي حاجة انا مش عايز رغي كتير يلا ربنا معك انا هستلاك يا بره ادعيلك اه انا بره ادعيلك يا حبيبتي عادل لو تلاتة هتقرى اجمال خشجو يلا عادل انا غلطانة ارجوك يا عادل استح مش عايز اسمع خوري عادل يا عادل ارجوك خليكو زاي ومنتو انا خلاص يا ريال مش هتعرف تخرجي خلاص انا وانتي وبس عشان كل واحد فينا يعرف ياخد حجو علي ما عملتش اي حاجة صدقيني هو اللي جالك تقتل اصوفا هو اللي جالك تاخد نور عيني وتسابين اشحت في البلد كلها لحد ما سف تراب الارض بعد ما كنت خدامتك وعمل خد ما داس ليكي اسمعي كلمي بس يا زينات عادل ده مش سهل خالص هو اللي جبنا هنا وحطينا اصاب بعض عشان نخلص على بعض اسمعي كلامي ربنا هيخليكي عندك حاجة عادل هو اللي اشتان مش انتي هو اللي جتل مهدي اياك وهو برضو اللي جتل صوفا وهو اللي خرب عربيته عشان ينجلب بيها ويعجز ما يعرفش يتحرك عمر كله وهو كمان اللي امرك تؤمر عبيدك عشان ياخده نور عيني عشان ما شوفش صح هو انتي بس ازعلان على مين بالزبط على صوفا صوفا ده ما سألش فيكي خالص لما انتي تعميتي يا شيخة فقري بالعقل حتى صح صوفا ما ترباش وعادل خايل فعلا صح صدقاكي اسمعي ايه انادي على ابني لكن اجرح اللي يقول اميني اميني لازم اخد طاري بانك يا رين واخد طاري ابني يا ريني يا بنت يا بنت الصلاة يا ريني انا كنت عايز اتكلم معك كده يا مروان في الموضوع بس شايف ان التردد فيه ما بقلوش معنا انا عارف الموضوع وعندك حبك السبت الوالدة الله يرحمها غالية علينا كلنا الله يرحمها ويحسن اليها الله يرحمها ولو فيها أساية قدب يعني انا شايف ان الوقت اللي عده كفاية وانا كان ليه اقتراح اتفضل جول نعمل فراحنا في مصر وانا ما عنديش مانع واعملك ليلة ولا الف ليلة وليلة الله يخليك يا مروان هزت اسمعني كويس شاهدة دي تخطها في عينيك لو في يوم من الايام وجات لي وقالتلي انت زعلتها هيكون في بني وبين اخصى ليوم الدين شاهدة دي روحي انا مش هحطها في عينيه بس انا كمان هحطها في قلبي روجه الف مبروك على بركة الله الله يبارك فيك حلو الكتم ده قبود عزة اللي جايبه خلي حسن يجيبليك ازاي يا اختي نجيبلي يا اختي ماشي خلي بالي يا رايبش ترسمي ايه يا حبيبتي انت هتجعد يساعة فريش لوحدة هو احنا ملناش نفسه ولا ايه مبروك يا ست البنات يا عسل عزة دابني ناس ومحترم وامور بس برضو ما بينزليش من زور الله ده ايه يا اختي خلاص بقى خليكي في حسن بتاعك لا الا حسن ده الجمر بتاعنا كلنا تبقوا بيدوري عليه ليكون هنا ولا هنا بيدور على عروسة جديدة ويقدر ده الرتاج واجلوا كل زغراتو زغراتو فيه ما تكسف ما تكسف يا عميتي ما تكسف ايه يا روح؟ يا عميتي يا عميتي أيا موسيقى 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 الموسيقى موسيقى موسيقى موسيقى